اكلتنا اليوم مين ما بيحبها؟ برجر. اول شيء رح نتبل اللحمة، كيلو لحمه مدهنه، 50 جرام كعك مطحون، بيضة، معلقه بهار اسود، ونص معلقه بهارات مشكلة، معلقه ملح، معلقتين خردل، شوية صويا بتعطيها طعمه طيبة، نص معلقه بودرة ثوم، وتقريبا معلقه كريمة طبخ، ودعكه ممتازة. لحمتنا صارت جاهزة. طبعا الكريمة والصويا هن اختياريات، بس بيعطوها طعمه ولا اطيب. هلا بعد ما خلصت نعمل طابات 150 جرام، عملناهم طابات. جيب نايلو، جيب طابتنا، قطعة نايلو تانية، مكبس الهمبرجر، وبنضغط. هيك طلع عنا قرص همبرجر 10 نجوم. طبعا انتم بتقدروا تشتغلوا بشكل يدوي، مالكم مضطرين للمكبس ابدا. خلصت لحمتنا. هلا اللحمة رح نريحها بالبراد لمدة نص ساعة. طبعا في هالمرحلة بتفرزوها عادي، وإما ما اشتهيتوا عليها بتلاقوها جاهزة. وهلا بنحضر صوصنا الرهيب. bowl، 4 معالق مايونيز كبار، شوية صوص حد، طبعا الحد اختياري دايما، نص معلقة بودرة ثوم، نص معلقة بابريكا حلوة، ربع معلقة بهار أسود مكسر، نص معلقة زعتر بري، 4 معالق barbecue sauce، معلقة زيت زيتون، معلقة كبيرة soya sauce، وبخلطهم سوا. صوصنا خلص، بنشيله على طرف. طواي، معلقتين زبدة، معلقتين زيت، بننزل عليهم 300 جرام فطر مقطع، بنقلبهم تقليبه حلوة، وبنقفها على النار لمدة 10 دقائق. طبعا نسيت اقول لكم انه لازم نغطيها. هلا مرت ال10 دقائق، شوية soya sauce، رشه زعتر بري، بعدين بنشيله على طرف. كسرونه، جبنه شيدر، معلقتين كريمة، وعلى نار هادية بمدوب الجبنة. هلا هيك صوص صار جاهز عنا، بنشيله على الطرف. خلصنا امورنا، هلا نبلش بالبرجر. طواي، حط اللحمة. هلا استوت اللحمة، شيلها على طرف، نحط طواية تانية ونحط صمنات الهمبرجر. استووا اول طرف، نقلبهم على تاني طرف، نزلهم على طرف، بنحط صوصنا الرهيب، خس، بندورة، شوية مخلل، لحمة الهمبرجر، بنحط صوص التشيدر، الفطر المكرمل، بنسكر سندويشتنا، بدنا نقلها على صحن. جهزت البطاطا، ننزلها على الصحن. هاي شكل البرجر بعد ما خلصت. وهلا على الذبح. فخامة فخامة. همبرجر ايش بدها؟ بدها فانتا. وهيك خلصت اكلتنا، ولا تنسونا من ال share مشان تعمل فايدة وتكونوا بخير. يعطيكم الف عافية.